البنات، كي صبحتوا لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. تبارك الله، صبحنا على الشتيوه، امطار الخير الحمد لله. الجو بارد يا البنات. كي صبحتوا البنات؟ كلشي مزيان؟ ايوا دايرين شي بروغرام ان شاء الله لهاد الويكاند ولا والو؟ انا ان شاء الله كنفكر انني نمشي نشوف العائله. شحال هادي ما مشيتش عندهم نبدلو شويه الجو او ميم طون نضحكو شويه ونهضرو. المهم البنات خليكم معايا، استمتعوا بهذا المنظر الزوين.